السلام عليكم. عندنا بوليس قاعد نخدم فيه. عام حب أخي. سايا عم مبروك. سايا مسؤول حب هنية. عندنا كل شيء بكا. عندنا طموح شيء مسؤول. عندنا طموح مسؤول عشايف. نحن وصلنا 2000 بالطموح نتاعكم نتوما. ما نجموش حتى مش 2000، ما نتوش حتى باهي، ما نتوش حتى اللي بودي تاع مليون بكم نتوما. partagez هاني خندور عايم. فما واحد مصري ما عرفتش شكون مصري ولا عنده chaîne YouTube. بدا مش في اقسم وصل 10 ملايين، وصل 10 ملايين. سايا نحن نوصلوه ما نتوش حتى أكثر من 10 ملايين. سايا بشوية بشوية قاعدين نخدم حاجة باهية. سايا قاعدين بكم نتوما. جيتو partagez هاني الفيديو هذي خاطوش حاجة باهية. عندنا نحن كفوز بكم نتوما. عندنا نحن سايا بيت هذا مش بدوه كان ننجح. عندنا كونفوز بكم نتوما. عندنا صاحبي حما وقف معايا ديكا. صاحبي حما هو وقف معايا في فيديوهاتي. هو قال سايا زيد بس حليت. نحن قاعدين نسوي تو، نحن قاعدين نسوي في matériel هذا بشوية بشوية. سايا سايا بسي سايا بس حليت. سايا جيبو بس حليت بكم نتوما. سال ننجح في فيديوهاتي في راس عام هذا. حبكم سال نحن كورونا. هذا الفيديو هذا مثبتوه في راس عام. سال بكم نتوما مجلم تنجح. 21 ساي نحن ربي سايا سعيدة. سايا بحق سايا تونس إيهاب. سايا تونس بحق، سايا تونس سعيدة هذه. سايا تعيش تونس. أنا نحب تونس، هاي قلب تونس. سايا تونس. حكينا على تونس لما فاتك على كورونا، كيفاه تعرفنا على كورونا. ساعة تجي تعرف على كورونا، ما هي ساعة تعرفت على كورونا تونس. سايا تونس، سايا تونس باهية. سايا تونس تعيش. عندنا برشا حاجات نحن في تونس. زميلة تونس تنسى بقعة تونس مثلا. يقول هذا يقول ما عندناش في تونس زي ما يقول من فن. ربي يعطيكم ربي ما يحن عن بعضكم، يعطيكم بعضكم. فين تاع مايلويا اللي تاع مايلويا. تحنوا عن بعضكم، تحنوا على اخواتكم. فين يجي بحق يجي. رب صاير نحن بس حاجات. صار نحن غشة في تونس. صار نحن في تونس. صار نحن معاش بكازات. حكينا على بكازات، حكينا على بس حاجات. طبعا نحب احكي على 2000 هذه. بكم نتوما وصلتها مش بالساهل. 2000 هذه مش بالساهل. نقرب عن فيديو تاع 2000. يا اخي ما قبلتش، ما عملتش فيديو تاع 2000. صاير نجاح تاع 2000، 2021. صاير عندنا كفوس اللي مثبتوها 2021، 21 هذه. صاير في النجاح. صاير عندنا نحن كفوس في النجاح. نحن وصلنا 2000 بكم نتوما. ما توش حتى اكثر من 2000. Partagez هاني. شفت كان اوصل من فن، كان اوصل في يوتيوب، اوصل في حدا من فن، كان اوصل في حاجات من فن. يعني ما نساش حتى واحد. يعني انا ما نساش حتى واحد. يعني حتى دينار، حتى حصيف او وقت البيع قول دينار عندك حتى اكثر مع دينار من فن. فهمت؟ انا عندي حال احبكوا هيك. الزواي نحن على الزواي. عندنا لعبة قلت هيك. اخاف عليكم منين، فهمت؟ خاف عليكم من كورونا. عندنا انستغرام هذا فيها لعبة صاير فيها لعبة. فيها برشا حاجات. فيها. فيها عود برشا حاجات، فيها رعب، فيها برشا حاجات، فيها غير عادية، يعني عملها غير عادية، يعني عمل ثاني هذه صارت تنجح بايكة، صار نفوس من يوتيوب، عملكم غير عادية، عملكم من باش، يعني عملكم من باش، عملكم منين من باش، عملكم منين من فن، جيبوا من فن انستغرام، واي جيبوا حاجات، عملكم من باش، عملكم منين من فن، عملكم منين من باش، من باش تو من باش. مرحبا بكم، زيدوا برشا حاجات، زيدوا حطوني j'aime على انستغرام، حطوني اشتراك على انستغرام، حطوني abonné اشتراك j'aime. صار قابل في فيديو داخل، صار فيديو هذا نجاحكم، صار يكونوا معجب بكم، بحبوحة، صار يكون فيديو باهي، صار يكون فيديو باهي، صار يكون فيديو خارق عادة، صار يعجبكم، صار يحطوني like، صار يحطوني j'aime. كان ما عجبكمش نزيد تطور فيديوهات، كان عليكم حكاية نزيد تطور فيهم، مش شوية هما هكاك عجبوني فيديوهات، توصي حاجة باهية، توصي 400، توصي j'aime أكثر حاجة، توصي j'aime أكثر حاجة بيكم نتوما 400، 500، 600 بيكم نتوما جميع بيكم نتوما بحبوح فما فما حوش تغبوا على الجميع. سنقب فيديو واحد آخر يكون عجبكم فيديو هذي ساي بكا على 2000، على 2000، على فيديوهاتي هذي سيكون ساي بكا، سيكونوا في مستوى فيديوهات، سيكون في مستوى، سيكونوا في نجاحكم، برشا حاجات. جميع نتوما حطوا abonné، حطوا abonné، بكناش abonné، بكناش abonné. انا حكيت على برشا حاجات في تونس، ما فهمتش في تونس، ما فهمت، حكيت تونسي نحي بطاية، راح نبايكم نحي بطاية في الجيبة، راح نبايكم بكتيف، كان ما عندوش كتيف موت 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 من فن، موت هو، موت موت هو، موت هو، كان ما عندوش من فن، كان ما عندوش من فن وحده كذا موت هو، موت هو، من فن بلدغي، من فن بلدغي، من فن بلدغي، سامحوني يا اي واحد، من فن بلدغي، من فن، من فن بلدغي، من فن موت هو. حبوا نحن حبوا نحن العام هذا من غير غسة، من غير حشي، سيقب في فيديو واحد آخر، برشا حاجات سيقبلوه في فيديو واحد آخر. حب يحكي على فيديوهات هني، حب يحكي على برشا حاجات في تونس، نحيو غسة في تونس، عشان معاكم سيقب في فيديو واحد آخر. باي.